كأني نصحانة شوي، عشان هيك قررت اروح على الجيم. اشتريت تجهيزاتي للجيم من SHEIN. ترى هذا حماسي، الملابس الاشياء هاي بس اول ايام الجيم. اول حاجة هي دي، هذه ما رح البسها بالجيم بس حبيتها كتير، رح البسها بس اطلع. كتير خفيف، يعني خف الورقة حرفيا، بس هو هيك للمطر و style صراحة للرياضة. هذا الجاكيت خميل للشتاء. رح اوريكم هلا الاغراض اللي رح البسها بالجيم. 1 2 3. جبت هاد صراحة رح استخدمه للسباحة. عنا هذه ال vest، هي شو هاي بسموها ما بعرف، بلوزة من فوق بتنلبس، تيجي طقم مع فيزون اسود، كمان بتيجي معها هاي القطعة برضو، هاي نفس الشي بتنلبس من فوق، فيزون ابيض سادة مع هاي بتنلبس من تحت. Sorry نسيت اوريكم اخر قطعة، نسيتها بالكيس. فيزون اسود مع هاي القطعة اللي بتنحط حوالين الخصر. هاي كانت طلبيتي لملابس الجيم. اذا عجبتكم هاي الكودات موجودة على الشاشة، plus لا تنسوا كود الخصم الخاص فيا. بس بحبكم كتير، مع السلامة.